شنو يومية تعلمتي؟ دروح بابا دروح. دفعتني بسيطة انا الك. ها حياتي، حيل مشتاق لك، اليوم لازم اشوفك بالليل، فدوه قلبك. اوه، هذا ابوي شو صاحبته؟ اذا ما قل للماما. بابا بابا، اعطيني مصرف، لا هسه قل للماما تخابر صاحبتك. شلون ورطة ورطت روحي. هاك حبيبتي، بس شوية صم حلقك فدوه. راح اقول للرضاوي بابا اعطاني فلوس. زلم ما تجي الا بالعين الحمراء. والله اليوم جو حلو وشاعري وخب. بابا، يلا بابا، لعب ايدك، اعطيني مصرف نشتري انا ورضاوي. شنو يومية تعلمتي؟ دروح بابا دروحي. دفعتني بسيطة انا الك. ها حياتي، شكو ماكو، مشتاق لك والله. رضاوي، صورت ابوي يخابر، روح ودي لامي. عفية ليان، خلوه اروح اودي لامي. والله علقتها علقه. ايه، همزين اجت امي. يمه، شو اخذوا هذا التليفون، شوفي في مصايب ابوي. يا سعد، حتى الجهال دروا بيك سعد. ايش في صوتك يجيب التايه، حتى شي لعلع. سعد، سعد، شوف مصايبك اللي بالتليفون سعد. يا صدقني انت بالجهال، اذا ما بساعدتني اخذ جهالك وروحوا لاهلك. انا رايح. انا علقت، راح نروح الجوزين.